السلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. تمكنت قوات الشرعية بإسناد من التحالف العربي بقيادة السعودية من تحرير مطار الحديدة بعد معارك ضارية استمات فيها الحوثيون في الدفاع عن مطار المدينة. ولا تزال الأنباء تتضارب بين الطرفين عن حجم السيطرة التي تمت في الساعات القليلة الماضية. وكان التحالف قد شن عملية واسعة لاستعادة السيطرة على مدينة الحديدة تمهيدا كما وصف لطرد الحوثيين من المدينة الاستراتيجية المطلة على البحر الأحمر. في هذه الأثناء زار المبعوث الأممي مارتن غريفيث صنعاء وتباحث مع الحوثيين في تداعيات المحتملة لمعركة الحديدة وسط تحركات إقليمية ودولية من أجل التسوية والعودة إلى المسار السياسي للأزمة في اليمن. نتابع مشاهدينا الكرام تفاصيل أوفى في هذا التقرير التالي. ناصر إن شاء الله. الحمد لله الحمد لله. أنباء متضاربة حول ما يجري في الحديدة اليمنية. ففي حين أعلن قائد قوات التحالف السعودي الإماراتي في الساحل الغربي باليمن عبد السلام الشحي السيطرة على مطار الحديدة بنحو كامل، ينفي الحوثيون ذلك وسط مخاوف من اندلاع حرب شوارع داخل المدينة. وجاءت هذه التصريحات بعد أسبوع من المعارك المحتدمة في محيط المطار، في الوقت الذي أعلن فيه الجيش اليمني التابع لحكومة الشرعية سيطرته على الطريق الرابط بين محافظتي الحديدة وصنعاء. خبراء عسكريون أكدوا أن السيطرة على المدينة عامة والميناء خاصة من شأنها قطع خط المساعدات والتعزيزات التي تصل إلى الحوثيين من صنعاء وخارجها. وعلى الرغم من نفي محمد البخيتي عضو المكتب السياسي للحوثيين اقتحام قوات التحالف للمطار وأسر 123 مسلحا حوثيا كما جاء في بعض وسائل الإعلام، فإن وكالة أنباء الإمارات تحدثت عن سيطرة واسعة على مجمع المطار ومحيطه. إنسانيا شهود أيام ذكروا أن مدينة الحديدة مشلولة وتسودها حالة فزع كبيرة بين السكان جراء القصف المتزايد والمعارك المحتدمة، كما أن تصاعد القتال منذ حوالي أسبوع في المدينة الساحلية أدى إلى إصابة ونزوح عشرات المدنيين، مما عرقل عمل مؤسسات الإغاثة ووصول المساعدات لملايين اليمنيين. على صعيد المباحثات غادر المبعوث الأممي الخاص في اليمن مارتن غريفيث العاصمة اليمنية صنعاء بدون أن تسفر مفاوضات كان قد أجراها لوقف التصعيد حول ميناء الحديدة عن أي نتيجة لتشبث الطرفين المتصارعين بمطالبهما. يذكر أن اليمن يشهد منذ العام 14 بعد 2000 نزاعا مسلحا بين حركة أنصار الله الحوثيين من جهة والقوات الحكومية الموالية للرئيس هادي، وفي العام الموالي أي 15 بعد 2000 تدخلت قوات التحالف العربي في النزاع اليمني مشكلة تحديدا من قوات سعودية وإماراتية وأخرى لتوفير دعم جوي وأرضي. مشاهدينا النقاش حول هذا الموضوع معنا في الاستوديو الدكتور حميد بن يحيى الشجني الأكاديمي والباحث في الشؤون العربية والدولية. أهلا وسهلا بك دكتور حميد وعيد مبارك. الجميع إن شاء الله. مرحبا أهلا وسهلا. بداية يعني الذي يسمع رواية الطرفين يشعر وكأنهما يتكلمان عن معركتين مختلفتين تماما، يعني حسب المعلومات التي وصلت إليك كيف تبدو لك معركة الحديدة؟ والله للأسف يعني عملية البروباغندا في عملية الطرح يعني هذا لا تفيد أحد يعني. فالتحالف يعني من اليوم الأول يعني إيه أو الناس محسوبين على التحالف والقوى الشرعية تكلموا أكثر من مرة بأنه تم الاستيلاء على المدار، والآن يعني هم في طريقهم إلى الميناء وما إلى ذلك، واتضح أنه يعني إيه في هناك بعض الجوانب من المدار تم الاستيلاء عليها ولم يتم الاستيلاء الكامل. في المقابل الحوثيون ينهون يعني إيه عملية يعني إيه وصول الشرعية إلى المدار أو القوات الشرعية إلى المدار، وأنهم قطعوا الإمدادات وحاصروا القوات ويعني وكبدوهم خسائر وهذا كله على أساس إيه لتجنيد أكبر عدد ممكن من الشباب ولا يعني وأصحاب العوزة والفقراء في اليمن لإرسالهم إلى خطوط النار والموت يعني. تمام. فللأسف لم يكن هناك يعني إيه أخبار مستقلة حتى أن الواحد يعني يركن عليها، ولكن إجمالا منع دخول وسائل الإعلام لهذه المنطقة أليس يصعب أكثر؟ يعني هذا تكرر أيضا سابقا في حرب العراق، الآن في معركة الحديدة اختفاء أو غياب المعلومة المستقلة ألا يطرح الكثير من الإشكالات؟ والله هو بيطرح كثير من الإشكالات، بس للأسف يعني إيه أن الجانبان لا يهتمان بما سيقوله الجهات المستقلة. هم أكثر اهتمام في عملية كسب يعني إيه أو الحرب الإعلامية. الحرب الإعلامية أكثر لأنها بتأثر كثير يعني تأثير كثير جدا جدا يعني. فللأسف لما نشاهده الآن يعني هو إجمالا يبدو أن قوات الشرعية
والمدعومه بقوه التحالف الدولي او ما سمي ما شئت، يعني الان يعني اخذت دور كبير جدا جدا في عمليه معظم المدار في شبه محرر، في يعني ايه هناك عمليه الانتقال الى الميناء وما الى ذلك، وهذا في حد ذاته تستشعري من الخطابات التي تاتي من الجانب الحوثي. فالجانب الحوثي يعني من اول يوم عبد الملك الحوثي يقول ان هناك في انهزامات وتكتيكيه وما الى ذلك. ايضا يعني هناك عمليه يعني الخضاب لم يعد انه يعني حاصرناهم وقتلنا ونهبنا، ولكن ليس صحيح الاستيلاء على المدار. ما يهم هنا هو عمليه يعني كان من المؤمل ان يطلع المبعوث الدولي بنتيجه يعني حقن دماء اليمنيين وعدم الاقتتال، لان الجانبين القتلى هم من اليمنيين سواء من التحالف او من القوات الشرعيه او من الانقلابيين الحوثيين، هم كلهم يمنيين الاصل يعني تمام. ايضا هناك يعني تجنيب مدينه الحديده بالذات حول المعارك، لانه الان ليس الخطوره في المعارك في حد ذاتها، ولكن الحديده لا يمكن ان تستحمل إغلاقها لمدة يومين أو 3 أيام، لأنه درجة الحرارة تصل إلى 50 درجة يعني ديجري فahrenheit، يعني 50 ديجري سنتيغريد يعني. أيضا يعني ما فيش ثلاجات، ما فيش كهرباء، لا يمكن تخزين الطعام وابجديات الحياه، معناته حيموت الناس جوع في داخل بيوتهم، وهذا يتحمل مسؤوليته الحوثيون اولا وقوات التحالف ثانيا، لان الحوثيين المفروض ينقلوا المعارك بعيد عن المدينه، ولكن هم الان ارسلوا الكثير من الدبابات والتعزيزات الى داخل المدينه، ويرفضون الاستسلام او تسليم لهذا المدينة. السبب انهم يعني ارسلوا الكثير من التعزيزات الى داخل المدينه ويستخدموا المدنيين كدروع بشريه والقناصه على رؤوس البيوت. وهذا يعني ايه ليس من صالح اليمنيين. طيب تنضم الينا سيده ام كلثوم باعلاوي المحاميه والناشطه الحقوقيه من لندن. اهلا وسهلا بك سيده ام كلثوم. يعني كما ذكر ضيفي قناصه على سطوح المباني، استخدام المدنيين كدروع بشريه، يعني في رايك انت كيف تبدو لك هذه التقارير التي تصل خاصه ما يتعلق بتعريض المدنيين للخطر والجانب الحقوقي من هذه المعركه؟ اهلا وسهلا فيكم وشكرا للاستضافه. اولا لازم تدركون الحقيقه، والحقيقه هي ان دول العالم كلها اجتمعت مع اسلحتها واموالها ومرتزقتها وجنودها وكل ما لديها من قوه لتضرب اليمن، خاصه الاماكن المدنيه منذ 3 سنوات الحين. الهجوم التصعيد العسكري على منطقة حديدة، محافظة حديدة، هذا ليس قانوني، الحصار ليس قانوني، والأرواح البشرية التي تهلك هذا شيء بشع وأبشع من الحرب العالمية الثانية، بحيث أنهم يهددون أرواح 8 مليون ناس معتمدين على هذا الميناء يكون مفتوح لهم، لأن الميناء الوحيد الذي يستلم الأدوات الغذائية لمعيشة الناس. لكن قوات التحالف تطمئن بأن هذا المطار سيبقى مفتوحا. أنا أسمع الناس يقولوا إن الحوثي استعوا شوي، يقولوا لهؤلاء الناس استعوا شوي. الحوثي يمني معه الجيش واللجان الشعبية ومسنود من كل الشعب الذي يحبونه ويؤيدونه، ملايين الناس معه. قوات الشرعية تقول نفس الشيء، تقول بأنها هي تنطلق من الأرض ولديها داعميها من الشعب اليمني أيضا، وفقط تتلقى إسناد من الدول الجوار. يعني هذه رواية الطرفين، كلاهما يقول بأن المدنيين معنا نحن ونحن من نحرص على سلامتهم. هناك اقتحام وهجوم على دولة لها سيادتها اسمها اليمن. لما انسحب الجيش واللجان الشعبية في نهاية عام 2015 من المحافظات الجنوبية، انظروا ماذا حصل المحافظات الجنوبية هذا الحين محتلة، 18 سجون سرية، الناس يعذبوا حتى الموت، حتى أهلنا في الجنوب الحين وعوا لهذه الحقيقة ولا يريدون هذا الاحتلال. كفوا هذا البأس عن الدولة اليمنية. طيب لماذا إذا كان فعلا هناك حرص من أنصار الله وتحبين أن يسمون بهذا الاسم، إذا كان هناك فعلا حرص على المدنيين، لماذا لم يستفيدوا من الهدنة قبل بداية المعركة؟ ولماذا لم يسلموا المدينة في النهاية ويرضخوا للتسويات السياسية المقترحة من الأمم المتحدة؟
لم يلتزموا بأي هدنة حصلت سابقا، فلا صدق ولا مصداقية لأي شيء يصدر من التحالف بقيادة السعودية والإمارات وبدعم من أمريكا وبريطانيا وفرنسا وكل دول العالم ومرتزقتها. لم يلتزموا بأي هدنة سابقا، فلماذا نصدقهم ذا الحين؟ قال إيش سلموا بين حديدة، نسلمها لمن؟ نخرج اليمنيين ونسلمها للأجانب كما حصل في المحافظات الجنوبية الجنجويد وغيرهم، يستحيون نساءنا في عز النهار ويذبحون أبناءنا بلا رحمة، لا كهرباء ولا مراتب حتى في المحافظة الجنوبية. صدقوني أنا من الجنوب، أنا من حضرموت، أنا أرفض هذا العدوان على سيادة الدولة. اسمها اليمن ولا أرجو أن تبقي معنا أم كلثوم لنستمع لرد ضيفي من مكة المكرمة دكتور عبد الحفيظ محبوب، أستاذ في جامعة القرى. أهلا وسهلا بك دكتور عبد الحفيظ. كنت تستمع قبل قليل لضيفتي التي تقول من هي من مدينة حضرموت اليمنية مقيمة في لندن الآن، تتحدث على انتهاكات جسيمة وعدم وضع أي حساب لأرواح المدنيين في مدينة الحديدة وكذلك لمنبع الحياة بالنسبة لهم وهو ميناء الحديدة. أهلا وسهلا بكم. أنا أعتقد أن النقاش يعني حول الأزمة في اليمن لا يكون بمثل هذه الطريقة يعني الغير مبنية على تحليل استراتيجي، تحليل سياسي، يعني لا يوجد أي منطلق في التحليل بهذه الطريقة. الحقيقة أنا أعتقد الأزمة يعني في اليمن هي بسيطة جدا. يعني المشكلة الأساسية في انقلاب الحوثيين على الحوار الوطني والمبادرة الخليجية والمبادرة الأممية. يعني لما كل هذا العناد؟ يعني هناك مبعوثين أمميين لحل الأزمة اليمنية سياسيا. لكن تقول سيدة أم كلثوم، تقول لا يوجد هناك ثقة في التحالف العربي الذي يخوض هذه المعارك، يعني الجانب السياسي أفشل بسبب انعدام الثقة بين الطرفين. يعني إذا كانت لا توجد ثقة في التحالف العربي، هل أيضا لا توجد ثقة في يعني التدخل الأممي؟ شيء غريب. يعني هناك قرار أممي من الأمم المتحدة بتدخل التحالف العربي 2216 لإيقاف الحوثيين، وهو طبعا جزء من الأمن الإقليمي. طيب يعني لكن هناك من يتحدث على انحراف بوصلة التحالف، على عدم قدرته على الضبط وإدارة المناطق المحررة، على تدخل يصفه البعض أنه يصل حتى لدرجة احتلال كما وقع مع جزيرة سقطرى وكما يقع في اليمن، وإنشاء ربما ما يصفونه البعض بأنه ميليشيات لا تخدم أجندة القضاء أو محاولة أو التصدي لما يوصف بالانقلاب. لذلك دول التحالف بقيادة المملكة العربية السعودية تدرك هذه النقطة، ومن يحارب هم الشرعية اليمنية. يعني الشرعية اليمنية بقيادة عدد من يعني الميليشيات المدربة المنظمة التي قاد الحفاظ على المناطق بعد تحريرها. هناك توازي مع الحرب التي تقودها دول التحالف. هناك أيضا يعني مبادرات سلمية إغاثية، يعني حقيقة متزامنة مع نفس المعارك التي تقودها دول التحالف. ولذلك من يسيطر على المناطق ليست دول التحالف، وإنما هو الشعب اليمني الذي انقلب عليه الحوثي هو فصيل. وصلت فكرتك دكتور عبد الحفيظ. نعم. أرجو أن تبقى معنا ضيف هنا في الاستوديو. ما هو رأيك؟ حتى هناك كانت تسريبات لم يتم نشرها على نطاق واسع، لكن الزيارة الأخيرة للمبعوث الأممي لصنعاء وكذلك قبلها الإمارات تتحدث عن الحديدة مقابل صنعاء. يعني إلى أي مدى ربما عندك إلمام بهذه التسريبات؟ وهل ممكن أن تكون هناك صفقة بهذا الشكل يعني في النهاية تصب في مصلحة المدنيين في الحديدة؟ هو عملية يعني المقايضة هذا يعني شيء لا يرضى باليمنيين. يعني لا يمكن يعني أن يكون المقايضة على حساب محافظة مقابل محافظة أخرى. تمام. عملية تعزيز الآن التقسيم الإداري بما يسمى بالستة الأقاليم الذي يحاولون يعني تكريسه في اليمن، لا يمكن التسليم بهذا في غير وجود
برلمان يمني منتخب يقر مثل هذا التقسيم. لكن مخرجات يعني الحوار الوطني تبدو بعيدة كل البعد بالنظر للمعطيات العسكرية الآن. هو عملية يعني الحوار الوطني، أهلا وسهلا بالحوار الوطني. تم الحوار الوطني لفترة من الزمن، وتم الاتفاق على يعني بنود رئيسية، ولكن هذه البنود لن تكون يعني فعالة ولن تكون قانونية إلا بعد انتخابات حرة ومباشرة، ويجي البرلمان الجديد المنتخب من أنحاء اليمن كله يقر مثل هذه أو يعدلها أو يرفضها، تمام، وعلى ضوء يتم فيه استفتاء شعبي لإقرار مثل هذا. لا يمكن تطبيقها بدون، لأن الحوار الوطني هو عبارة عن يعني مجموعات ما فيهم الحوثيين يعني تم تعيينهم من قبل عبد ربه هادي منصور، لم يتم يعني يعني الاستفتاء عليهم أو عملية انتخابهم من الشعب اليمني، فليس لهم أي صفة قانونية. يعني كويس إنه في مشروع الآن جيد، بس يجب أن يكون يعني يخضع للتطبيق بالطرق القانونية، وهي عن طريق البرلمان المنتخب وما إلى ذلك. لكن هل أنا أريد أن يعني أن أعقب على السيدة الفاضلة أم كلثوم بعلاوي، تمام، لما بتتكلم يعني عن يعني اليمنيين وما اليمنيين. اولا يعني عمليه عبد رب الحوثيون لم ياتوا الى السلطه عن طريق صناديق الاقتراع، هم يمنيين، اي نعم، ما حد ينكر يمنيتهم، ولكن اتوا الى السلطه عن طريق الانقلاب. عمليه يعني لما تتكلم على عمليه يعني العدوان الخارجي بدا بما يقرب من سنه بعد عدوان الحوثيون بدأوا الحرب ابتداء من صعدة بالقضاء على السلفيين والمجزرة الذي حدث لهؤلاء وتهجيرهم لأول مرة في تاريخ اليمن. المفروض نكون واقعيين يعني. وثم أتوا إلى عمران ويعني اقتحموا المعسكرات اللي هي بتاع البلد، المعسكرات الجيش يعني، وقتلوا يعني قائد المعسكر حميد القشيبي وغيره، تمام. ثم ذهبوا إلى صنعاء ومنها إلى الذمار والإب وتعز والحديدة وما إلى ذلك حتى وصلوا إلى عدن. لكن عذرا يعني أفتح هذا القوس يعني، نعم. من الذي ساعدهم لكي يصلوا اليمن هو اليوم من يقود هذه المعركة يعني. لا بس اللي ساعدهم يعني هم صحيح يعني ساعدهم في حينه يعني كان فيه يعني انقلاب صالح. أنا علي عبد الله صالح وعبد ربه هادي منصور، لأنه علي عبد ربه هادي منصور رضي مع الحوثيون في صنعاء بإنشاء ما يسمى السلم والشراكة بالانقلاب على ما يسمى بالمبادرة الخليجية، والتي أقرت بأن يكون رئيس الوزراء من يعني التكتل المشترك اللي هو محمد سالم باسندوار. هو كان في انقلاب عليه وتم تعيين رئيس وزراء آخر، وهذا كان أول انقلاب على المبادرة الخليجية، تمام. أنا بالنسبة لي أنا يعني أتكلم عن الجميع بشكل واضح. عملية لما تتكلم عن الحصار، نعم أي نعم هناك حصار دولي جائر على اليمن، ولكن الحوثيون هم يشاركون في الحصار. لما كان ميناء حديدة بأيديهم خالص بدون أي تدخل آخر، كانوا يفرضوا ضرائب كبيرة جدا جدا على السلع وعلى التجار، تمام، وفي نفس الوقت يأخذوا المساعدات يبيعوها في الأسواق السوداء. وهذا كله الفلوس التي كانت تأتي لم تعطى كرواتب لليمنيين، وإنما استخدمت للمجهود الحربي ولتجديد الصغار في السن وقتلهم في المعارك. الحوثيون أجرموا في حق اليمن منذ البداية، لأنه كان في هناك مشروع سلمي يجب يعني أن يمر خلال الإطار السلمي، فانقلبوا يعني بطريقة يعني. الآن تقول لي السيدة الذي بتكلم الآن ما هو يعني موقف عبد الملك الحوثي من الإعراب؟ من هو عبد الملك الحوثي من الإعراب؟ هل رئيس جمهورية؟ هل رئيس وزراء؟ هل شو هو قائد الثورة؟ ثورة إيه يعني؟ نفس النظام الخميني الذي موجود في إيران الآن يحاولوا يطبقونه في اليمن، اللجان الشعبية يعني الحرس الثوري وما إلى ذلك. إحنا بالنسبة في دولة ديمقراطية كانت تسير في إطار ديمقراطي بغض النظر عن تجاوزات، يجب إعادة المسار الديمقراطي ويكون في انتخابات حرة. أهلا وسهلا بالحوثيون كحزب وليس كمكون. أنا أتفق معها أنه كان في هناك إخفاق كبير جدا جدا في المناطق المحررة، وهذا تكلمنا فيه مرارا وتكرارا. يدفع الحوثي للتمسك أكثر بهذه المدينة ويعطي نموذج. أنا نعم ما أقوله هنا أن التحالف في إخفاقات التحالف، سواء في عدم فتح ميناء عدن والمخاء، تمام، وعدم يعني إيجاد الدولة اليمنية الحديثة في المناطق المحررة، ساعد الحوثيين من حيث لا يدرون يعني، تمام، هم ساعدوا الحوثيون. فأنا بالنسبة لي أنا يعني قلنا مرارا وتكرارا أن التحالف أخفق في هذه المناطق ويجب أن يصحح مساره في هذا المسار. الآن عبد ربه هادي منصور موجود الآن في عدن، تمام، ونأمل أن يكون هناك يعني عملية إعطاء كامل الصلاحية. فعملية ضر الرماد على العيون بأن الحوثيون يمنيون، نعم يمنيون، ولكنهم انقلابيون، تمام، يجب أن نكون واضحين يعني. سأعود إليك أستاذ الدكتور حميد الشجني. سيدة أم كلثوم، ما هو رأيك فيما أشار إليه ضيفي؟ وأضيف إليه ما صرح به عبر تويتر وزير الخارجية الإماراتي عندما يقول أنه تحرير مدينة الحديدة هو بداية لنهاية الحرب في البلد. إلى أي مدى ترين بأن معركة الحديدة قد تكون هي آخر المعارك، وقد يأتي من بعدها مسعى سياسي قد يضع ربما اليمن على السكة الصحيحة؟
أولا سيدتي العزيزة، شكرا جزيلا لمنحي الفرصة لأرد على هذه النقاط. هناك نقاط مهمة جدا قانونية ونحن كعرب كمسلمين نتجاهلها بطريقة يزعجني كثير بصراحة كمحامية، والتي تعرف القوانين الدولية معرفة جيدة. أول حاجة تذكار صلاحية السيد هادي انتهت عام 2015، هناك لا إشكال في ذلك، وفقا لمبادرة الخليجية التي انتهت صلاحيتها في عام 2015. انتهى صلاحيتها في بداية 2015، هذا ما كان لا أي شرعية. ثاني حاجة، نقطة ثانية مهمة، وهي إن المبعوث الأممي السيد جمال بن عمر كان يساعد المكونات السياسية ليصلوا إلى حل سياسي، ووصلوا إلى حل سياسي ووقعوا اتفاقية السلم والشراكة. السيد جمال بن عمر ذهب إلى مجلس الأمن وأعطاهم تقرير كامل منزعج بالتدخل التحالف السعودي في يوم 26 مارس، حيث أنه قال كل المكونات كانوا متفقين لولا تدخل السعودية لإفشال هذا الاتفاق. لكن الانقلاب كان قبل تدخل السعودية، يعني الذي يقرأ التسلسل الزمني للأحداث. دعني أكمل هذه النقاط القانونية مهمة، لأنها مهمة، وإلا ما نحن نتكلم عن أشياء ليس لها أساسية في الواقع قانونيا. ثالثا، القرار الأممي الذي يتحدثون عنه وهو 2216، هذا لا يسمح لاستخدام أي قوة عسكرية ضد دولة اليمن، فول ستوب، انتهى الموضوع. أما بالنسبة لحركة أنصار الله، ما شاء الله عليهم تخلصوا من الإرهاب في كل المحافظات التي تحت سيطرتهم، وهم ليسوا الوحيدين الذين يديرون الحكومة حاليا، معهم كل المكونات السياسية، منهم الاشتراكيين، منهم الحراكيين، ومنهم أنا نفسي شخصيا من الحراك الجنوبي. ولذا يعني أنا أنزعج لما أسمع ناس كبار عرب مسلمين يكذبون الأكاذيب هذه ويقولوا شرعية ومدري ايش. هذا كذب، استوعوا شوي. آلاف الأرواح زهقت بهذه الأكاذيب. أم كلثوم، ضيفي أشار نقطة، يعني لم تكن فيه أي انتخابات وليس فيها برلمان. يعني يا سيدة أم كلثوم، أنت قانونية ومحامية وتعرفين في هذا الشأن كما أشرت قبل قليل، تتحدثين على أنصار الله وأنهم يعملون مع باقي المكونات، هم ليس حتى حزب سياسي، لم يكن هناك لم يصلوا للسلطة عبر انتخابات. يعني الواضح والبادي يعني للعيان أنه انقلاب عسكري على الدولة. هم جزء من الدولة لكن انقلبوا على الدولة ويريدون الآن أن يضعوا لها قوانينها الداخلية وعلاقاتها الخارجية. نعم، هم مش لوحدهم الذين انقلبوا، معهم مكونات أخرى، فلا نروح نحط كل الذمم عليهم. هناك كان حركة ديمقراطية في اليمن تفرض الهيمنة السعودية على اليمن، وتشتي تتحرر من الهيمنة السعودية ومن ثم الهيمنة الأمريكية على اليمن. اليمن لازم تكون دولة لها سيادتها، هي ديمقراطية، ريبابليك، ولها حريتها ولها شأنها، تختار من تتعاون معه وتختار من تقاطعه. يوم كانت تحت هيمنة السعودية تديرها نيابة عن الصهاينة، الدولة الصهيونية الكبيرة أمريكا. لهذا الذي رفضه الشعب اليمني في عام 2011، ومن هناك ثورة مستمرة ولن تتوقف حتى يكفوا بأسهم عن اليمن وأهل اليمن. أعود إلى موضوع الحلقة اليوم، يعني بهذا الجدال أو القانوني وكذلك التاريخي لمنذ 2015 إلى الآن. ماذا عن معركة الحديدة الآن؟ كنت سألت مع ضيفي قبل قليل تسريبات تتحدث عن مقايضة أو البقاء في صنعاء مقابل تسليم الحديدة. يعني إلى أي مدى ترين بأن هناك أي أفق لحل قد يمنع حرب شوارع أو مخاوف حقوقية قد تقع في الحديدة؟ والله مستحيل أن نسلم حديدة لأي قوة، سواء كانت أممية أو غير أممية، لأن الأمم نفسها خذلت اليمن، تحت رعايتها آلاف. لكن ما هي المقومات عندما تقولين لن نسلم؟ ما هي مقومات؟ الحل الوحيد وقف القصف هذا، ووقف الحصار هذا فورا، ودعوا اليمنيين يصلحوا ذات بينهم، وهم قادرين على ذلك ما ثبتوا في اتفاقية السلم والشراكة، لولا تدخل السعودية الذي جاءت لتفشل ذلك القرار. كما أكد السيد جمال بن عمر المبعوث الأممي، وعمل تقرير لمجلس الأمن، وهذا التقرير موجود وتاريخه 17 أبريل عام 2015. انظر
انظروا الى ذلك التقرير لتعرفوا الحقيقه. لكنه كان يوصف بانه كان متحيزا، يعني هذا وصف من كثير من الاطراف المراقبين والمتابعين. يعني هذا حديثك عن جمال بن عمر الذي جاء بعد ولد الشيخ، والان لدينا مبعوث جديد في اليمن. نتحول بهذا لضيفي من مكه المكرمه الدكتور عبد الحفيظ محبوب. كنت تستمع وتقول بأن الحوثيين لن ينسحبوا من مدينة الحديدة. ما هي، ربما الآن تتحدث قوات التحالف على أنها سيطرت على المطار، هناك روايات تنفي هذه السيطرة، الحديث على التوجه إلى الميناء، مخاوف كثيرة ومشروعة من التكلفة البشرية الضخمة التي قد تنجم على هذا الاقتحام، عن مخاوف من حرب شوارع، مخاوف يعني من استخدام الحوثيين للمدنيين كدروع بشرية. يعني السعودية هل تحسب حساب كل هذه المعطيات؟ أكيد، يعني المعركة هي معركة استراتيجية، معركة محسوبة. يعني هناك دول التحالف فيها تحت يعني مقصلة المجتمع الدولي، ولذلك ويريد الحقيقة كما ذكرت أنت الحوثي أن يورط دول التحالف ويشوه سمعته. لكن أعتقد دول التحالف لديها استراتيجية مقننة محددة، لن تتورط في حرب الشوارع بالطريقة التي يعني. لكن الحوثيين يبدو أنهم لديهم استماتة في حسم هذه المعركة لصالحهم وفي عدم السمح، حتى كما ذكرت ضيفتي، حتى لقوات أممية بأن تمسك المدينة في النهاية. لا يقتل بسمة أبدا. أعتقد حينما تصل قوات التحالف فورا الحوثيين أنفسهم يسلمون أنفسهم لدول الاتحاد. طيب. لأنهم هم ضغط القيادات، بل كثير من القيادات الحوثية سلمت أنفسها إلى، وكثير من المستشارين الإيرانيين والقيادات الحوثية الكبيرة هربت عبر المنفذ الذي حددته لهم دول التحالف، الممر الشمالي. والهروب لم يكن عبر الطريق الدولي أو إلى صنعاء، بل عبر طرق فرعية ترابية هربوا عبرها. طيب، لكن إلى أي مدى تراهن قوات التحالف والقوات الشرعية الموجودة على الأرض على ولاء المدنيين لها؟ يعني ضيفتي كانت تتكلم قبل قليل وحتى ضيفي هنا في الاستوديو على أنه نموذج لم يكن جيدا للمناطق التي تم تحريرها وإدارتها من قبل القوات الشرعية. يعني إلى أي مدى هذه التجربة قد تؤثر على المدنيين وقد لن تكون، يعني لن تكون في صالح القوات المهاجمة؟ الحقيقة هي القوات اليمنية وليست قوات التحالف فقط هي داعمة من الجو، وهذه نقطة مهمة جدا تنبهت لها دول التحالف بقيادة المملكة العربية السعودية، لأن جيش التحالف فقط جيش مساند وداعم، وبينما القوات التي تهيمن على المطار وعلى الميناء مستقبلا وعلى يكون عبر اليمنيين أنفسهم. طيب، شكرا. وضحت هذه الفكرة، وضحتها لنا أيضا في بداية مداخلتك. أشكرك جزيل الشكر دكتور عبد الحفيظ محبوب، أستاذ في جامعة أم القرى بمكة المكرمة. تحول مشاهدينا إلى اسطنبول، معنا من هناك نبيل البكيري المحلل السياسي والكاتب. أهلا وسهلا بك سيد نبيل، ومن موقعك كيف تتابع معركة الحديدة وهذا التضارب في المعطيات وفي الأرقام بين الجانبين؟ نعم. لعلك سمعت سؤالي سيد البكيري. لا والله ممكن أعد السؤال. نتحدث عن متابعاتك لمعركة الحديدة وكيف تبدو لك ربما رواية الطرفين للأحداث هنالك. معركة الحديدة هي معركة استحقاقية بعد 3 سنوات من الحرب، وهي نتيجة طبيعية لاستعصاء الحلول السياسية على امتداد 3 سنوات، وبالتالي أيضا حتى الرواية التي تروى عن معركة الحديدة بغض النظر عن التهويل الإعلامي الذي حاصل بين الطرفين، لكن في الحقيقة هي معركة شديدة وقاسية وتؤشر لمرحلة تحول كبير في سير المعركة سلبا وإيجابا بالنسبة للحكومة الشرعية وأيضا لجماعة الحوثي. أنا باعتقادي هذه المعركة معركة مصيرية فعلا، خاصة جماعة الحوثي التي تعتبر الحديدة آخر نقطة اتصال لها مع العالم الخارجي وآخر موارد الجانب المالي الجماعة التي تعتمد عليها
كثيرا في هذه المرحله وطوال امد الحرب، خاصه بعد سيطره الحكومه الشرعيه على كل الموانئ والمطارد. طيب الصوت لا يصل واضح سيد نبيل، سيعاد الاتصال بك حتى نحصل ربما على مداخلة بصوت أفضل. أعود إليك ضيفي هنا في الاستوديو، يعني السيناريوهات المتوقعة حسب رأيك، كيف يمكن نتوقع هذه السيناريوهات، وهل ستفلح الجهات الأممية في إيجاد صياغة ما قد توقف المعارك في النهاية؟ والله هو شوف، في عملية يعني التحالف لما أتى إلى الحديدة كان يعني من ضمن العناوين الرئيسية هو عملية إخضاع الحوثيون للرجوع إلى طاولة المفاوضات. تمام. الحوثيون الآن مستميتون استماتة يعني قوية جدا جدا في الحديدة، وهذا يعني له أسبابه. تمام. ليس يعني محافظة على اليمن ولا استغلال اليمن، ولا لأنه الشريان الحيوي بالنسبة للحوثيون المادي هو الحديدة كما أسلفت، من يعني الضرائب التي تجبى، ومن أيضا يعني عملية الاستيلاء على المساعدات وبيعها في الأسواق السوداء وما إلى ذلك. فهنا هو شريان الحياة بالنسبة لتغذية المجهود الحربي في اليمن، فهم مستميتين استماتة كاملة. إذا فقدت الحديدة وتم الاستيلاء على الميناء، تمام، بكل تأكيد يعني ما يقال أنه يعني عملية المقايضة هذا لن تكون لإيه؟ لأن الحوثيون مضطرون أن يذهبون إلى طاولة المفاوضات، لأنه معظم السبل يعني أغلقت في وجههم. حتى المبعوث الأممي تأخر قليلا في صنعاء بعد أخبار تحرير المطار ليرى إذا في إمكانية لتليين الموقف الحوثي، لكن بدون جدوى في النهاية. هو كما أسلفت أنا يعني الحوثيون يعني إيه راهنوا على الحديدة وعلى أماكن أخرى عن طريق زرع العديد جدا، الأعداد هائلة ومهولة من الألغام. تمام. عملية يعني الزج بالمدنيين كدروع بشرية. القوات يعني القوية اللي دخلت المدن نفسها، أيضا القناصة هم يراهنوا على هذا، وأن حتظل يعني معركات يعني طويلة المدى. ما نخشاه أن التحالف يعني يحرر الميناء ويضوق المدينة لا تستحمل. هم الحوثيون دائما من بداية الحرب إلى الآن يراهنون على النواحي الإنسانية، رغم أنهم هم من ينتهك النواحي الإنسانية، أن المجتمع الدولي لا يرضى تمام بانتهاك حقوق الانسان وانتهاك ومهانه اليمنيين. حتى كانت ضغوط دوليه من اجل عدم انطلاق معركه الحديدة، بالاصل فرنسا والولايات المتحده الامريكيه ضغطت في هذا الاتجاه. هم شوفي امريكا يعني كما تدعيها المتحدثه وما يدعيه الحوثيين انهم ضد امريكا وانهم ضد يعني وان الكيان الصهيوني. تمام. هناك نقاط يعني ايه مفصليه تورط فيها الحوثيون. الامريكان كانوا يحاربون ولا زالوا يحاربون مع الحوثيون فيما يسمى محاربه الارهاب. هي قالت انه من ضمن الانصار الله انتصاراتهم على الارهاب. من اللي خول انصار الله حتى يلاحقوا الارهابيين في اليمن؟ ليسوا دوله وليسوا مخولين. عمليه انهم يعني ايه هناك انقلابيون اخرون انضموا اليهم لا يعطيهم الصلاحيه، لا زالوا انقلابيون يعني، وهذا باعتراف السيده الفاضله. عمليه ما يتم الان في عمليه يعني ايه الحديدة او غير الحديدة، في حاجه بسيطه جدا، ابجديه حياه. اذا سلم الحوثيون بان يكونوا حزب سياسي، تمام، ويسلموا أسلحة الأسلحة اللي نهبت من المعسكرات وينسحبوا من المدن، فستحقن دماء اليمنيين. وحينها يكون الصوت هو صوت السلم، صوت البرلمان هو الذي يصدر. لمن هذه الأسلحة؟ لا يوجد هناك الجهة التي ستستلم. هناك تحالف دولي أجندته غير واضحة، هناك قوات إماراتية سعودية تعيث فسادا كما يصف البعض، سجون سرية، تعذيب، يعني هذه العناوين كلها ليست مشرقة بالنسبة للشعب اليمني. هذا الطرح جميل جدا جدا ولا نتناقض معه، ولا يمكن أن يعني ايه نبرر يعني الاخطاء الاخرين ونعمل يعني ولسنا عملاء لاحد ولا نتبع لاحد. تمام. احنا نقول الاماراتيين غلط والسعوديين غلط والقطريين غلط واي واحد بيتدخل في اليمن غلط، ونقول له الصح صح، يكون يعني ايه بيجري في المجرى الصحيح. ما نتكلم عنه في الان في مطلب يطالب بهالجانبين، وهو مطلب مهم جدا جدا، انشاء حكومه وحده وطنيه من التكنوقراط. تمام. اللي يختلف معايا فيها الحوثيون وغيرهم اننا نقول يجب ان تكون هذه الحكومه بأيدي ناس لم تخضب أيديهم بالدماء، لم يكونوش قتلة ولا مجرمي حرب. تمام. هؤلاء إذا أعطيت كل الصلاحيات سيكونوا كطرف ثالث، هم اللي يعني إيه يأخذوا الأسلحة ويديروا البلد. تمام. ويديروا انتخابات، ولما يأتي البرلمان الجديد يكون عنده كامل الصلاحيات. تمام. هذا ما نقوله، لا نبرر يعني عمليه انه التحالف هو يعني ايه على الصراط المستقيم، ولا نقول ان الشرعيه. احنا نتكلم عن الفساد على الشرعيه ونتكلم عن التحالف بشكل واضح وصريح، ولكن لا نهمل السبب الرئيسي وهو الحوثيون بانقلابهم. لا زالوا لحد الان انقلاب، ليس لديهم اي شرعيه. انا سالت السيده الفاضله ما هو يعني ايه يعني دور عبد الملك الحوثي؟ من هو عبد الملك الحوثي؟ من اللي اعطى الصلاحيه؟ هل انتخابات حره؟ هل استفتاء؟ دعني احول ذلك للسيده ام كلثوم، ما زالت معنا. ما هو رايك سيده كلثوم فيما كان يطرح ضيفي وايضا في المبادره
في إيجاد طرف ثالث هو الذي يستلم الأسلحة من الحوثيين من جهة والسلطة من الشرعية من جهة أخرى، من أجل تكوين حكومة تكنوقراط وزرع أو نشر السلام في اليمن وإيقاف شبح الحرب في النهاية؟ والله مع احترامي للجميع سيدتي العزيز، لا أعرف سواء أضحك أو أبكي، لأني أرى يعني مسخرة بصراحة. أول حاجة، كل العالم يعلم أن هناك ما يقل عن 17-18 دول مشتركة في هذا العدوان على اليمن. جنود فرنسيين الحين محجوزين عند الجيش واللجان الشعبية الذين شاركوا في العمليات العسكرية في الحديدة خلال الأسبوع الماضي. هناك جنود أمريكان، هناك جنود من السودان جنجوي، هناك جنود من السنغال، هناك جنود من كل دول العالم، وشوية مرتزقة يشتروهم بثمن بخس يستخدموهم كدروع بشر في هذا العدوان على اليمن، وبعدين يجوا يقولوا الحوثي يسلم سلاحه. هناك مش حوثي، هناك جيش ولجان شعبية، وباختيار الشعب اليمني الذي يثبت ذلك بالمسيرات المليونية في شوارع صنعاء اختاروا الحكومة حقتهم في صنعاء ورئيسهم السيد مهدي المشار. عندهم أحزاب متعددة مشتركة في إدارة الدولة تحت. طيب بس سأل ضيفي يعني ما هو موقع ودور عبد الملك الحوثي؟ ما هي صفته السياسية؟ ضيفي تساءل عن الصفة السياسية لعبد الملك الحوثي. هي حركة شبابية لتحرير اليمن من هيمنة الدول المجاورة، ومن ثم أسيادهم دول مثل أمريكا وبريطانيا لسرقة ثروات اليمن واستغلال ممراتها المياهية. طيب. هناك سياسة استراتيجية تأتي من الدول الصهاينة العالمية للتحكم على اليمن وشعبها، وهذا الذي يرفض هذا الشباب، وليس عليهم أي شرط قانوني تحت أي قوانين الدولية أن يكونوا مسجلين كحزب سياسي أبدا، بل هم حركة وفيهم كل مكونات اليمنية. لكن هذه الحركة التي ليست مسجلة كحزب سياسي هي أيضا تتهم بالولاء لإيران في النهاية. عذرا يعني دعني أفتح فقط هذا القوس معك، يعني هذه الحركة التي قلت أنها ليست مسجلة كحزب سياسي هي أيضا تتهم لدى الطرف الآخر بأن ولاؤها لإيران ودول الجوار من حقها أن تحمي سيادتها وتحمي موقعها ولا تسمح لنفوذ إيراني في منطقتها. النموذج الإيراني لا تسمح نفوذ، حتى ضيفي وصفه بنموذج إيراني مكرر لحزب الله جديد. نعم. لا لن يكون هناك هيمنة بديلية لأي أحد. خذوها مني 100%. لن نضحي بأرواح الشهداء ودماء الأبرياء 3 سنوات عشان ناخذ الهيمنة من هذا ونعطيها لهذاك. مستحيل. خذوها مني. ما هي الضمانات يعني هل في إمكانية لتقديم ضمانات بهذا الشأن؟ علاقات دبلوماسية. من حقنا أن يكون لنا علاقات دبلوماسية مع ماليزيا، مع إندونيسيا، مع اليابان، مع نورث كوريا، مع الروس، مع العراق، مع أي دولة نختارها. فاستخدام إيران كآلية لتبرير الجرائم البشعة التي ترتكب ضد بحق الشعب اليمني هذا أمر مخزي وحرام. حسبنا الله ونعم الوكيل. طيب سأعود إليك سيدة أم كلثوم، أرجو أن تبقي معي فقط في ضيفي في آخر البرنامج. نريد أن نتحدث عن الحلول. في النهاية لا يبدو أن المبعوث الأممي يحمل معه جديدا رغم كل المشاورات التي قام بها. في النهاية هناك طرفين مصرين على حسم المعركة عسكريا، يعني لأننا نتساءل يعني ما مصير اليمنيين إذا في النهاية والمدنيين خصوصا؟ دعينا يعني نفترض جدلا أن الحوثيون قلبهم على اليمن كما يدعون، وأنهم يعني يمنيون يعني أفحاح، وأنهم يعني يخافون على المدنيين. الحل بيدهم بكل بساطة، وعملية الانسحاب هم لا زالوا لحد الآن. لكن هذه هزيمة لا يرضونها. لا، عملية الهزيمة بالنسبة لشعبهم، مش الواحد بيضحي عشان شعبه. تمام. لكن هي تقول هذه ليست تضحية، هذه إعطاء البلد لأجانب كما وصفتهم. هو شوف يعني عملية أجانب هذا كلام مغلوط، لأنه الجيش الوطني هذا الآن اللي كانوا يقولوا لنا يعني الآن الميليشيات في الجنوب ويعني إيه والجنوب لما تحرروا الآن معظم القوات موجودة من الجنوب ومن الشرق ومن الغرب من أنحاء اليمن. تمام. ولما بشوف يعني كل الصورة اللي بدأت حتى القوات الملتفة مع الحوثي هي أيضا من كل أنحاء الوطن ومن كل الأحزاب. لا بس اللي بقصد هناك اللي بيحتد اللي حادث يعني الحوثيون يعني إيه خدموا
التحالف في قطع الشرعية في قطع المرتبات على اليمنيين، فاستغلوا يعني ايه المعاناة الشعب اليمني والعوز في تجنيد اطفال. تعرفي ما فيش بيت الان يمني اوكي الذي يستولي على الحوثيون لا في 5 6 اطفال يعني ما يسمى بشهداء وقتلوا في المعارك يعني تمام. ليس لدى الحوثي يعني مشروع وطني استثماري خلى اليمنيين ينتعشوا، لا بالعكس هو مشروع موت. الناحية الثانية عملية تدخل ايران، احنا لا نقول الكلام هذا جزافا، لانه اللي حدث ايران نفسها لما راحت على التفاوض مع الاوروبيين قالت نحن مستعدين أن نجعل الإخوان يعني حلفائنا باليمن يرضخوا لسياسة الأمر الواقع ويتفاوضوا ويعملوا كذا، معنى الملف بأيديهم مش بأيدي يعني أنصار الله. الناحية الثانية النموذج يعني ما فيش في العالم كله غير نموذجين اللي هو إيران واليمن، نفس النموذج اللي هو يعني المرشد الأعلى للثورة الإيرانية، عندنا رئيس اسمه المرشد الأعلى للثورة قائد الثورة تمام، الحرس الجمهوري هنا الحرس الثوري، نفس النموذج نفس النموذج ونفس التطبيق. يا عزيزتي الفاضلة في النواحي الأكاديمية هل يعقل في القرن ال21 أن يكون رئيس جامعة يخضع لواحد مشرف ما عندوش ابتدائية هو اللي يسير الجامعة؟ شو احنا في اي قرن يعني احنا نتكلم؟ طيب. احنا لا نختلف مع الحوثيين كونهم يمنيين غير يمنيين، احنا نتكلم عن التصرف، احنا نزيد اليمن ان يرجع الى الحاضنة السياسية الرخوة من الديمقراطية والانفتاح والرخاء، وهذا يتم في عملية عدم تجنيد الناس للقتال بل تجنيدهم للتنمية تمام، وايجاد المصانع والمزارع. لو الحوثي يستغل الاموال التي اخذها من ايران في البدايه في التنميه لاصبح مثال، لكن للاسف جند اطفال يموتون. طيب سيدة أم كلثوم، يعني هناك اتهامات لأطراف الموالية للحوثيين كما كان يشير ضيفي، تجنيد الأطفال، كذلك استخدام ميناء الحديدة بدل من دخول المساعدات، يعني هذا ما العنوان العريض الذي تحاجج به الآن حركة أنصار الله بأنها هو الواجهة الوحيدة وهو منبع الغذاء الوحيد بالنسبة لليمنيين. لكن هناك ثاني جانب آخر أشار له ضيفي هو استغلال هذا الميناء في الحصول على الأسلحة والتي تجعل الحرب تستديم بشكل أكثر. سيدتي العزيزة، أولا الأسلحة لدى الجيش واللجان الشعبية هي الأسلحة التي جمعتها الدولة منذ سنوات. كان رئيس الأسبق كان يشتري الأسلحة ومعنا الأسلحة ذيك ومعنا حتى الصواريخ البالستية الشعبية تقوم بهذا. وفي تطوير كمان لتطوير الامكانيات العسكريه لدوله اليمن كما رايتم من الطيارات بدون طيار والصواريخ وكلها، هذه تطوير من داخل اليمن. لماذا؟ لان هناك حصار خانق مستحيل اي شيء يدخل اليمن، والميناء الوحيد المفتوحه هي الحديده ومن خلالها مستحيل ان يدخل اي اسلحه، لان هذا ثبتتها الامم وثبتها كل الدول المشتركين في هذا العدوان، سواء غير الكلام الفارغ هذا ايران تجيب اسلحه وايران ما تجيب اسلحه. ثاني حاجه، ايران طبعا هي دوله سياسيه وتستقل اي الوضع السياسي بصالحها في اي محفل، وهذا من شانها، ليس لدينا اي تعليق سوى ذلك. اما بالنسبه لان القرار في يدها هذا يعني يكون حلمه، هذا يعني حلم مراهقين واستمروا في هذا. طيب هذا الا يزعج المدنيين في النهايه؟ يعني حتى هناك اتهامات للحوثيين باستغلال المساعدات للجهد العسكري، التجنيد استغلال او التركيز فقط على الجانب العسكري وعسكرة المجتمع والتجنيد الاجباري. نعم طيب فلنفترض كما يزعمون ان الحوثي يجند اطفال، يعني بمعنى ذلك 3 سنوات دول العالم 18 منهم يحاربون اطفال اليمن، واطفال اليمن ينتصرون عليهم. فكروا يا جماعه، ركزوا شوي، هذا كذب وبهتان عظيم، لأن مستحيل أن الجيش اليمني يأخذ أي إنسان أقل من العمر الذي ينص به الدستور وهو 18. ثاني حاجة، المعاناة الشعب، من أين تجي معاناة الشعب؟ هذه تجي من قصف البنية التحتية التي دمروها تدميرا، وتجي المعاناة الشعب هذه تجي من الحصار اللا قانوني بتأكيد من مجلس حقوق الإنسان والمستشار الخاص السيد إدريس جزائري قال إن هذا الحصار يعتبر عمل نازي، لأنه يستخدم أسلحة تجويع أسلحة للحرب، وهذا عمل نازي، وهذه هي سبب معاناة الشعب. إذا إن كنتم لم تفهموا حتى الآن يا ناس، اعقلوا شوي. طيب بالنسبة لك يعني أنت قانونية وحقوقية،
السيدة أم كلثوم، يعني بقية دقائق لهذا البرنامج نريد أن نستثمرها معك أنت كيمنية وضيفي هنا، يعني وكل من يحمل هم اليمن، يعني ما هو الحل في النهاية؟ يعني الاتجاه إلى عسكرة المجتمع وكذلك كل متمسك في رغبته في أن يحسم المعركة لصالحه، في النهاية أين هو الحل؟ والله بالله تالله سهل. عودوا إلى يناير عام 2015، وقفوا القصف والحصار وتحت إشراف أممي، اسمحوا لليمنيين يكملوا مسار اتفاقية السلم والشراكة، انتهى الموضوع. وقفوا التدخل الخارجي هذا والدنيا بتكون بأمن وأمان. والحوثيين مستعدون لتسليم أسلحتهم إلى الدولة والعودة إلى العمل في شكل سياسي كحزب أو غير ذلك من إمكانيات العمل في اليمن؟ أختي الحقيقة الأسلحة مع الجيش اليمني، الجيش اليمني ما زال متواجد، كان متواجدا قبل الحرب وما زال متواجدا. السلاح مع الجيش. هناك دولة أسست بعد الثورة، وهذه الدولة هي التي لها الشرعية أن تتفاوض مع الكل. طيب من اعترف بهذه الدولة مثلا؟ القصة نعمل انتخابات. هذه الدولة لم يعترف بها أحد إلى الآن، لم يكن هناك انتخابات نشأ منها جسم الدولة وبرلمان وغير ذلك. لأن العالم كله شري بثمن بخس اسمه بترول دولار، خلينا نكون واقعيين. شكرا جزيلا لك أم كلثوم بعلاوي المحامية والناشطة الحقوقية، نشكرك جزيلا على مشاركتك معنا. ضيفي يعني دقائق أخيرة، ما هو الحل؟ هي طرحت تقول لك عودوا إلى 2015، عودوا إلى مخرجات، كل شيء جاهز ينتظر فقط التطبيق. تم في 2015 يعني الاتفاق على ما يسمى بالسلم والشراكة، وعين رئيس وزراء اسمه خالد بحاح، واتفق عليها كل الأحزاب السياسية. أقاموا حزب الله، راحوا حاصروا يعني خالد بحاح وكل هذا موثق، يعني رئيس الحكومة كان محاصر، رئيس الجمهورية كان محاصر، تمام، على أساس أنه يتم يعني تعيين ما عينوها الآن بعد الانقلاب، يعني عملية كل المنافذ والمفاصل الدولة تكون بأيديهم. ذهبوا إلى المعسكرات واقتحموا المعسكرات ونهبوا أسلحتها، وكان هذا يعني على مرأى ومسمع من العالم، يعني تمام. فأين 2015؟ الناحية الثانية المعركة لم تبدأ في 2015، ونحن نقولها مرارا وتكرارا، كانت الدبابات يعني اوريدي في عدن لما بدأ هذا، كان الطيران يضرب عبد ربه هادي منصور في قصر المعاشيق وهرب، يعني هرب يعني خلسة، تمام. فلم يكن هذا التقضية على العيون. لما جاء التحالف بدأ الحرب مع التحالف، لا، هم اللي أشنوا حرب على اليمنيين، وكان اليمن هادئ. عملية العودة حتى كل اتفاق يعملوه يخلوا بالاتفاق ويذهبوا. مبادرة التحالف ومنذ سنوات والحرب مشتعلة في اليمن لم ينجح في تقديم شيء لليمنيين، لم ينجح لا في إدارة المحرر ولا في تحرير ما تبقى من المناطق التي هذا ما أتفق معك عليها. هذا ما أتفق معك فيه، ولذا بقول نحن كيمنيين يجب أن نكون واقعيين، لا يجب أن نكون يعني مع الحوثيون في كل سلبياتهم وأخطائهم القاتلة اللي هي ودتنا في داهية، ولا نكون مع التحالف في كل ما يقوله. نقول للجميع يجب أن يكون هناك حل وطني ينبع من الوطن ويلتزم الجميع به. للأسف الحوثيون أول ما تم الاتفاق معهم في دماج ذهبوا إلى عمران، تم الاتفاق معهم في عمران ذهبوا إلى صنعاء، تم الاتفاق في صنعاء في السلم والشراكة اللي تكلم عليه، وراحوا حاصروا عبد ربه هادي منصور على ضوءه ورئيس الحكومة الجديد، تمام، وذهبوا إلى عدن. يعني كيف تتفق مع ناس يعني لا يلتزموا بالاتفاقيات؟ فهذا المشكلة. يعني أنا نأمل إنه يعني إن الكل يرجح يعني العقل وينظر إلى حالة اليمنيين الآن لما يقولوا في نواحي إنسانية. تعرف أن اليمنيين يموتون جوع كل يوم في كل مناطق اليمن، مش مجرد يعني في الحديدة. فهذا هو الموت البطيء بالآلاف الآن يتم، ليس مجرد وهذا يدفع أكثر باتجاه هذا اللي بيدفع إلى عملية اليمن. يقولوا الآن يجب أن يتم حسب أو يعني الرضوخ الامر الواقع. والحوثيين شو بيعملوا؟ هم عايزين يضولوا الحرب وسبيه انه المجتمع الدولي يرضى بسياسه الامر الواقع، وهذا اللي يتم لن يرضى به اليمنيين. يعني الضغط من الجانب الانساني لتحقيق مكاسب ميدانيه سياسيه وعمليه يعني بلاك ميل، يعني عمليه يعني اجبار الجانب الاخر انه يرضى بالامر الواقع، واليمنيين بيعانوا تحت الحوثيون الان. يعني شكرا جزيلا لك دكتور حميد بن يحيى الشجني، الكاتب والاكاديمي والباحث في الشؤون العربيه والدوليه. نشكرك جزيلا. شكرا لضيفي ايضا من مكه المكرمه عبد الحفيظ محبوب استاذ في جامعه ام القرى، وكذلك لنبيل البكيري الكاتب والمحلل، وان لم نستطع نظرا لرداءه الخط الاستماع لمداخلته. اشكر ايضا ضيفتي من لندن ام كلثوم بعلاوي المحاميه
والناشطة الحقوقية. شكرا لكم مشاهدينا الكرام على حسن تتبعكم واهتمامكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.